اسمي روني نهرة، عمري 35. أنا dancer من وقت ما كنت صغير، وهلا رابر اللي حوالي 6 7 سنين بكتب راب. نحن ال rappers ما بنشتري لحن، نحن بنعمله. انه نحن ال rappers ما بنسرق الحان، نحن بنخترع ونحن بنحكي كلام ولحن. فبلشت اكتب بالعربي وصرت اتحسن شوي شوي، وصارت تقوى جملتي اكثر، وهيدا اللي عطول بركز عليه، انه تكون جملة راب قوية. ما في هال push من شركة انتاج او من محطة. بعدين عملت السي تبعي وحطيته بالجارور. بلشت اعمل اشتغل كليبات رقص. عطول كنت كل مرة عم بصور كليب عم برقص او عم بعمل acting، طلع هيك بالفنانة او بالفنان وقول كأنه اخذ محلي هيدا. وانا هلا وقفت عن جديد وراح كفي للاخر وما راح وقف ابدا. ال X Factor دلوقتي هو فرصتك. ايوه، وانت هت grab الفرصة دي. جبتها لعندي وحطيتها معي. ورينا. يلا يلا، good luck. اليوم كل stage هاي. Bonsoir. Bonsoir، تعرفنا بحالك؟ اسمي روني نهرة. من وين؟ من لبنان. تشرفنا. تغني عربي او؟ انا بغني راب عربي لبناني. Wow، شو حتسمعنا؟ رح سمعكم غنية لألي اسمها أصل الحياة شاب وبنت. موفق موفق، تفضل. أصل الحياة شاب وبنت، ما فيك تغير شو ما عملت، حرق اللي غلط شو قلت، إن شاء الله بالآخر تكون فهمت. ما تسألني ما بعرف أنا اللي قلتها هي، شفتها نازلة على البترون من العربية، هيدي اللي كنت أفتش عليها من زمان. بدي منك شغلة عمول معروف، هيدا اللي جاي ما طفيلي اياها الخروف، شايف حاله مدري مين مبسوط، ايه اتحدى، هي بوادي هو بوادي، مش عارف شو بدها. انا بعرف شو بدك ما تقولي لي ها، وهيدي اللي معك نسيلي صار عم بيلق. بعرف ماني مهضوم انا واحد يجلق، انا عم حاول اعرف شو عملتي فيي لصار قلبي عم بدق وحرارتي فوق 100. أصل الحياة شاب وبنت، ما فيك تغير شو ما عملت، حرق اللي غلط شو قلت، إن شاء الله بالآخر تكون فهمت. انا اللي براسي بغني بوالي، وبس كون عم غني بروح وبنسى حالي. حلو. أنا أبدأ مع كارول. روني، كل الفرق الراب اللي قطعت معنا أنا حسيتك كلك على بعضك real rapper. حبيت الموضوع وطريقة معالجته، حسيت انك عم تخبرني قصة وشديتني للقصة. أنا دايماً بلاقي اللهجة اللبنانية صعبة لتتغنى. بس حلوة ولو. بس حلوة. صراحة ما استغربتها. كنت حاسة بس مبسطة بطريقة إنه قبلناها بدون ما نحس إنه فيها تكلف، لأنه هي لهجة منا هينة إنه تتغنى بالراب صراحة. أول ما دخلت خفت منك، قلت لا serious، طب serious ما عم يضحك، اشتقنا لهالضحكة، بدنا هيك. لبنان بلد الضحك والانبساط والحياة الحلوة، فبدنا إياك هيك دايماً مبسوط. هن ال rappers بينقزوا ما بعرف. ما أنا نقزت منك أول شيء صراحة. أنا جاي لحتى أغير هالشغلة. Good، أول شيء all the best. خلينا نصوت، نبدأ مع كارول إيه بعدين. روني، أنا بقول لك yes. Thank you. فوري. 2 yes. Thank you. إليسا. 3 yes. Thank you. 4 yes. Go ahead. All the best. Thank you. All the best.